الحواوشي هنعمله النهاردة بطريقة صحية ولذيذة ومقرمش. لو انتوا سمعتوا صوت القرمشة جميل جدا وطعمه خطير، وكمان من غير فرن. كمان هنعمله اقتصادي وكمان لذيذ وطعمه بجد خطير، وهيخلص في 5 دقايق يكون عندي جاهز. زي ما انتوا شايفين عملته بجد ما يجيش حوالي تلت ساعة وكان جاهز كله وبقى تحفة بالشكل ده. يلا نشوف الطريقة مع بعض، بس ما تنسوش الاشتراك في القناة واللايك والشير لو عجبكم الفيديو. انا هايدي مكرم، اخصائية تغذية علاجية، وبقدم لكم الاكل بطريقة صحية. اول حاجة هجهزها عندي هي المشروم، وطبعا اتكلمنا كتير عن فوائد المشروم، ليه فوائد كتيرة جدا وموجودة عندي في الصفحة. هناخد منها حوالي نص الكمية اللي قدامنا دي هاخدها معاها، لاني هضيف اضافة تانية وهو الفول الصويا. الفول الصويا طبعا كلنا اتكلمنا عنه وقلنا ان يعني طلعت عليه اشاعات ان هو مضر للاولاد وكده، لكن لما بناكله بكميات كبيرة، لكن ادام هو بكمية صغيرة خلاص. انا خدت حوالي كوباية ونص من الفول الصويا، حطيت عليها كوباية ونص من المية المغلية وسبتها 5 دقايق يبتدي يتشرب المية بتاعته. بعد كده بجيب معلقة من الزيت وبصلاية كبيرة وبشوحهم تشويحة كده، وبحط بقى عندي الفول الصويا بعد ما صفيته من المية، وحطيت كمان نص كمية المشروم اللي انا قلت لكم عليها. وممكن نحط كل كمية المشروم، او ممكن لو عايزين تحطوا كل الكمية مشروم او كل الكمية فول صويا زي ما تحبوا خالص. بحط بقى عندي ملح وفلفل وبابريكا، توم باودر، بصل باودر، مرقة الخضار، وممكن نستخدم مرقة خضار تكون طبعا طبيعية اللي احنا عاملينها في البيت بيكون احسن. ببتدي عندي بقى اشوحها تشويحة كده بسيطة. ممكن نكون كمان نحط عليها بهارات حواوشي. البهارات الحواوشي بتديها طعم جميل جدا ويبقى زي الحواوشي الموجود عندنا اللي بنستخدمه باللحمة، بيبقى خطير جدا. عندي هنا عيش، انا كان عندي اصلا العيش في الفريزر. ممكن نستخدم طبعا اي عيش عندنا، عيش طبعا بلدي علشان احنا عاملينه دايت. هنستخدم العيش البلدي الاسمر اللي هو بيتباع في الافران العادي خالص، وببتدي نفتحه كده زي ما احنا شايفين بالطريقة دي. وبعد كده ببتدي احشي بقى كل كمية الحواوشي وببتدي اوزعه وبفرده، وممكن نضغط عليه كده شوية زي ما انتوا شايفين كده في الفيديو. بوزعه كويس وبضغط عليه. بعد كده بجهز عندي بقى بحشي كل الكمية. عملوا معايا الكمية دي 6 من السندوتشات الحواوشي. لو عايزة بقى ازود ممكن نزود كمية الفول الصويا والمشروم. طبعا انا عملت الكمية دي على قد ال6 سندوتشات. بعد كده بقى بجهز عندي الطاسة اللي هبتدي اشوح عليها او احمص عليها الحواوشي. معلقة زيت كبيرة وبدهن عندي الطاسة، يعني معلقة زيت هتقدر تعمل لي 3 سندوتشات، وبعد كده معلقة زيت تانية وحطيت ال3 سندوتشات، يعني كله بياخد حوالي معلقتين من الزيت بس. ممكن طبعا نضيف زيت زيتون او زيت دوار الشمس او العباد الشمس. ببتدي احط في الطاسة عندي اللي هي الجريل، وببتدي اضغط عليها بالهراسة او اي حاجة كده تكون مدورة، وبضغط عليها. دي هراسة البطاطس، ببتدي اضغط عليها كده. لما بضغط عليها برضو بيعمل العلامات الموجودة في الجريل زي ما انتوا شايفينها كده، وكمان بتخليها تلامس سطح الطاسة فبتتحمر وتطلع مقرمشة ولذيذة، احسن ما نحطها في الفرن. الفرن بياخد فيها مثلا بتاع نص ساعة او ساعة على بال ما يبتدي يتحمر، لكن ده ما بياخدش وقت خالص، وفي 10 دقايق بيكون عندك احلى حواوشي. طبعا عملت كل كمية، عملتها على مرتين، طالعين تحفة جدا وخطير بجد، وريحتهم بقى فظيعة، والطعم بقى جميل جدا. طبعا يعتبر اقتصادي وكمان نباتي، كمان يعتبر برضو دايت. بس طبعا نهتم بالكمية، احنا مش هناخد اكتر من نص ساندوتش، وناكل معاه سلطة، والسلطة مهمة جدا لازم ندخلها مع اي حاجة فيها خبز او بروتين. لازم ناكل مع سلطة، اولا فيها الياف مشبعة
وكمان ما بترفعش، ما تخليش لو احنا بناكل كربوهيدرات او خبز او كده، ما بترفعش سكر الدم. طالع تحفة زي ما انتوا شايفين وخطير. لو عجبكم بقى الفيديو متنسوش الاشتراك في القناة واللايك والشير. انا هايدي مكرم، اخصائية تغذية علاجية، وبقدم لكم الاكل بطريقة صحية. باي باي.